يلا خلاص.
किस तरह चल रहा है? اليوم 25 أغسطس 2022 ميلادي، يوم الخميس. الشركة يقول لازم تسوي تصميم ولا أنت تسوي تصميم؟ انا بس. باكستان؟ اه. عشان نقول لحرمة إنه في شغل، ها؟ يقول ما في إنت حرمة ثاني يسوي جنجات يسوي. لا لا لا. أيوه أيوه أيوه، إن شاء الله يبارك. 25. أها. شوية أنت لسه صغير يعني ما شاء الله. شوصيكة. ايوه. شوصيكة اللي عندنا أهم حاجة عندي عشان التخطيط، ها؟ يا ابني كل شوية ترفع على اليوتيوب بتشتغل.